هذه القصيدة المميزة والرائعة، والآن مع الشاعر أحمد بن عايش الميموني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساكم جميعاً، بيض الله وجهك يا تركي، وبيض الله وجه ربعك وجماعتك على مقامهم الطيب، ولا يستغرب الطيب من أهله. يا حظ لو هي بالظفر سان انتخيت، واشفتني ذياب انت حد ضروسها، لعزوة من بحر جدة للكويت، ما ذلت انفسها ولا رخت روسها. يا كريم لا شكينا شكينا له، ما خسر عبد الرجاه وشكى همه، نطلب في كل الاحوال ونساله، يلطف ويستر محله، فالامه الدول في وضع يؤسف ويرثالك، كل ما راحت مطمه جت مطمه، مير عاش الليل يا ميله عقاله، ارتكل الحمزه ومانه، مير عاش الليل يا ميله عقاله، ارتكل الحمزه ومانه، وازدمك كل ما شوشر مشوشره تصداله، ليل ينسى من خباله حليبه، امه عند قومنا قسمها الطيب والطاله، بالعزومه اللي ما تقصر عن الجمه، عزوتني يشهد لها نجده وجباله، وكل من يشفق على الطيب ويهمه، لا اعتزى كل بربعه وبافعاله، اعتزي بنطير والقمه القمه، لا اعتزى كل بربعه وبافعاله، اعتزي بنطير والقمه القمه، بالظفر كم جمع شيخ وقفنا له، وكم نزعنا غطرست كل جمجمه، الصديق اللي صفينا صفينا له، في حمانة ينجلي همه وغمه، والعدو بعيوننا لالتفتنا له، قام يخطي سانه الهرج ويخمه. الصديق اللي صفينا صفينا له، في حمانة ينجلي همه وغمه، والعدو بعيوننا لالتفتنا له، قام يخطي سانه الهرج ويخمه، فعل ما هو حكي براده وبياله، عقب اللي قال له قوله ما تمه، والحفل ما صك من جاله الجاله، غير بهل العزم والجزم والهمه، قوة اللهازة الحمل تشتاله، حي والله من الربع طبخ دمه، والحفل مصك من جاله الجاله، غير بهل العزم والجزم والهمه، قوة اللهازة الحمل تشتاله، حي والله من الربع طبخ دمه، الكريم يجود من حاله وماله، والضعيف يحط راسه على كمه، وان شتوني هذا القول من قاله، ميموني جاي يشارك بني عمه، وسلامتكم. صح لسانك احمد. الآن مع شيلة للمنشد والشاعر بدر بن فايز بن مدرج. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إصالة عن نفسي ونيابة عن قبيلة ذوي عون عامة والموزين خاصة، وهني الصعبة عامة والمهالكة خاصة، وعلى رؤوسهم ذوي قطيم على نجاح الحفل في ملتقى بني عبد الله والتكريم هذا، نهنيهم كل التهنئة، رفعوا رؤوسنا ورفعوا رؤوس بني عبد الله، ولا يستغرب من هذا الشيء، ولا ما عندي شعر، الربع وفى وكفى، ومعي أبيات ترمز عن بعض الشيء. يا لا لا لي يا لا لا لي يا لا لا لا، والقبايل تحترم من يحترمها، دعوة ابن قطيم ما هي بسهولة، لا دعانا كل بنا نصف حوله، صف قوله يا قبيلة صف قوله، والقبائل تحترم من يحترمها، دعوة ابن قطيم ما هي بسهولة، لا دعانا كل بنا نصف حوله، صف قوله يا قبيلة صف قوله، والقبائل تحترم من يحترمها، صفنا واحد ولا تشقر عصانا، مجدنا شامخ وعلي في سمانا، وانت عزوانا ترى عباد ابانا،
تحترم صفنا واحد ولا تشقر عصانا مجدنا شامخ وعالي في سمانا وانت عزوانا ترى عباد ابانا والقبايل تحترم من يحترمها الحقيقه ما نقول الا الحقيقه يا المغوى شوف لك بعد طريقه ما سيرنا يمشي ولا يمكن تعيقه والقبايل تحترم من يحترمها سلامتكم. الآن مع الشاعر عبد الله الحميدي العبدلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميع. لاعبيني يلحون السامرية دام راسي تطبخ فيها المعاني شاعر مشهود له بين البرية ينعرف حرفه ليا مرة الأذاني مهلسي ويشوش راسي بالحمية من ذخر فتنان ذربين اليماني مهلتي ويجوش راسي بالحمية من ذخر فتنان ذربين اليماني هاجسي نار القصايد في حية وكل بيت إلا بغيته ما عصاني كيف يوم إنه نصر روس الأبية هالحرارة اللي لهم قدر وشاني ذخر مهلت من زمان الجاهلية أشهر من الجدي وسهيل اليماني ما يهابون المعارك والمنية ينطحون القوم برماح سناني مرخصين العمر من دون البنية لن تخد فزه وقال العمر فاني غطر في ثم غطر في المهلتية وفخري بفعول متعب تلحصاني غطر في ثم غطر في المهلتية وفخري بفعول متعب تلحصاني هم هل الوقفات والكفة السخية مرهين السمن من فوق الصواني ذابحين الحيل وحوار المطية مقدمين الطيب والبن اليماني لا عطوا يعطون من جزل العطية ما تردوا بالرفاقة والعواني يشهد الحفلة الذي ما شفت زيه بين كل الناس من قاصي وداني عند تركي زان كيف الشاذلية وكيفت بهروس عربين المجاني عند تركي زان كيف الشاذلية وكيفت بهروس عربين المجاني العبادل والعزاوي عبدلية من زمان الخوف وبوقت الأماني ويا سلام الله وثني بالتحية للشيوخ اللي أساميها ضماني نجمهم شعشع من الأمجاد ضية وكل نجم بالمجرة له مكاني نسل هاجد راعي الكفة الندية شيخ شمل صعيب من ماضي الزماني الشجاع اللي على ظهر العبية كاسب بالطيب جولات الرهاني كل نسله بالشبه سنه حلية الحرارة اللي يسرون العياني لو نغني بالحروف الأبجدية ما نوصف قدرهم بين المحاني جيت وحروف المشاعر حاتمية جيت عاني حشمة للي دعاني جيتكم بمانتم فيها تحية من ذوي فتنان ناقلها لساني سلامتكم. الآن مع الشاعر بدر بن غازي الشاطري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. يا راسي يلي لو يميل الوقت جعلك ما تميل يا راسي يلي لو يميل الوقت جعلك ما تميل قدام عينك شارة ما كل رامي صابها حضورنا الفضيل دام ان الفضيلة للفضيل الله يجنبنا الخطا ويدلنا صوابها الرجل لا منه هرج يحسب قليله والكثير صدورنا صندوق والهرجة توضح ما بها والملتقى اللي ما يقوم الا على صمله وحيل اللي حضر من لابتي ينوب عن غيابه لا انت يا تركي ولا هان اتصالك يا الاصيل يا ذخر قوم الا المكاسب ما تعقل ارتابها لا انت يا تركي ولا هان اتصالك يا الاصيل يا ذخر قوم الا المكاسب ما تعقل ارتابها يا نسل من هو يرتكي للحمل ويقوم ويشيل هذاك ابو جزاع ولولا لشك درابها يا ذخر من هو يرتكي للحمل ويقوم ويشيل هذاك ابو جزاع ولولا لشك درابها ايه اعجمي طاريه ريح الزعفران وريح هيل ايه اعجمي طاريه ريح الزعفران وريح هيل متسلسل مروش شوخ كل شيخ هابها يلا عساها بجنتك من فوقها الظل الظليل قولوا امين الربع قولوا امين
يلا عساه بجنتك من فوقها الظليل وانتم على دربه مراجلكم فتحتوا بابها. والليله الليله في وجهي ما يشابه كل ليل، حضرت لعيون القبيله وافتخر بانسابها. يا لابتي والشعر هاجس ما هو برافع دليل، لكن يترجم فكرتي ويهدي من اعصابها. يا لابتي والشعر هاجس ما هو برافع دليل، لكن يترجم فكرتي ويهدي من اعصابها. حسبي على الافكار تحداني على الوزن الثقيل، وانا تحايلها واحد حداه تجاه كتابها. حسبي على الافكار تحداني على الوزن الثقيل، وانا تحايلها واحد حداه تجاه كتابها. قصيدة لا قلتها تشبه طعم السلسبيل، انحولت والله محول ورقت برقابها. أنا لها الوادي وشعري غيم والأفكار سيل، والوادي اللي أهلت الغيمة فهو ولابها. سخرتها تسخير وانطالت فنا صبري جميل، وحميتها مثل اللحل اللي تعتمي مشنابها. سخرتها تسخير وانطالت فنا صبري جميل، وحميتها مثل اللحل اللي تحتمي بشنابها. هذه القصيدة والبيوت ما اعتبرتوها دليل، عقب لي الفنجال كاني ما لويت رقابها. يا المركز الأول الله لا يهينك، الله لا يهينك منصور. هذه القصيدة والبيوت ما اعتبرتوها دليل، عقب لي الفنجال كاني ما لويت رقابها. يا المركز الأول ما يرضيني سوى الأول بديل، هاتوا فنجي للشعر وأنا بدر شرابها. يا المركز الأول ما يرضيني سوى الأول بديل، هاتوا فناجيل الشعر وأنا بدر شرابها. يا المركز الأول ما يرضيني سوى الأول بديل، هاتوا فناجيل الشعر وأنا بدر شرابها. والله لو أردها على جم الرهي ما هو قليل، قصيدة لو مات شاعرها يبا يحكابها. قصيدتي في حفل عبد الله للفعل الجزيل، وإن كانها قصيدتي في حفل عبد الله للفعل الجزيل، وان كانها ما تفخر بعباد وايش بغابها. يفخر بها كل عبد لي وتنتقل مع كل جيل، يفخر بها كل عبد لي وتنتقل مع كل جيل. لا قدموها في غيابي يفتخر من جابها، في الحفل حفل عبد الله عسى من هو دعا عمره طويل. حضرت ودروب الشعر في ذمتي مهابها، في حفل عبد الله عسى من هو دعا عمره طويل. حضرت ودروب الشعر في ذمتي مهابها، عن ربعي اللي في المواقف فعلها يشبه غليل. سيوفنا لافعالنا ويدينا بنصابها، حنا ذر المضهود لجاله من ظلجانا من ظروفه دخيل. حنا ذر المضهود لجانا من ظروفه دخيل، ما تصل هي الدلع ولا يصل مشهابها. لجات وحده من اثنين يصير قاتل او قتيل، الاول لنا والاخر موت ما نرضابها. لجات وحده من اثنين يصير قاتل او قتيل، الاول لنا والاخر موت ما نرضابها. نهار شيطان الزرى يرقص على صوته الصهيل، خيولنا تقلط مدام الخيل من ركابها. نهار شيطان الزرى يرقص على صوت الصهيل، خيولنا تقلط مدام الخيل من ركابها. حنا عليها ننقذ العميل من جور العميل، الاد عباد تناخى وعاد ما قفابها. حنا عليها ننقذ العميل من جور العميل، الاد عباد تناخى وعاد ما قفابها. والساعه هلي يقمص الرجال من صوت العويل، الارمله تبكي حليل ما تنا بخضابها. والساعه هلي يقمص الرجال من صوت العويل، الارمله تنعي حليل ما تنا بخضابها. تاريخ يكتم من شبات السيف، يا الكفة البخيل أحرار والأحرار شرهتنا على مخلابها. سيوفنا لجردت ما ترجع بلي حصيل، وسيوف الأعداء قدمنا ترجع بوسط جرابها. تاريخنا تاريخنا لو زيف التاريخ ما مثله مثيل، تشهد سهول الأرض ويض جبالها وهضابها. سم العدا تاني حدا حنا حدينا كل خيل، والله ما يوخذ ملكنا مدام حنا أصحابها. واليا تقابلنا
واليا تقابلنا وتعوذ كل قبيلنا من قبيل نارد على حياض المنايا ما نحسب احسابها من دون موقفنا نقف والله ما دورنا وكيل والخيل من خيالها والنار من شبابها هذه الحقيقه والحقيقه قدرها قدر جليل والله يبيض وجهنا قلها قبل كتابها من غير نقص في القبائل زند في خشمه الفتيل السالفه من فم صادقها ما هو كذابها واليوم كل لو يدور له تحت شجره مقيل يا من على نفسه من اللي يلزمن وارهابها في رايب ومتعب وخنوره هذا الوقت النبيل جمع شتات المسلمين اهل الديار واغرابها ظله على الشعب السعودي يشبه الظل المخيل حكم شريعتنا وهندبنا على هندابها خذل ولا منا يا ابو متعمه وقولنا وقيل حنا جنود المملكه ودروحها وحرابها قصيدتي قدمتها وانا على قولي كفيل ذي كلمتي وانا علي شرحها وعرابها ومدامها قصيدتي قدمتها وانا على قولي كفيل ذي كلمتي وانا علي شرحها وعرابها ومدامها بالشعر لو هو طال انا صبر طويل هاتوا فناجي للشعر وانا بدر شرابها سلامتكم.